انا اشوف احسن منك في النور وفي الضلمه كمان. الجملة دي ما كانتش مجرد جملة من أعمى بيحاول يضحك على نفسه ولا على اللي حواليه، لكنها كانت ملخص رحلة كاملة هنخوضها مع المهمشين اللي ملهمش ولا صوت ولا رأي، المهمشين اللي مفيش مكان يقدر يجمعهم زي الكتكات. اهلا بيكم في فيلمولوجي. في فيلم الكتكات المخرج داوود عبد السيد ما كانش بينقل روايه ملك الحزين لابراهيم اصلا حرفيا، لكنه عالجها بطريقه مدهشه وبرؤيه اخراجيه مميزه جدا. في الروايه البطوله كانت للمكان، لكن داوود عبد السيد شال المكان من دور البطوله واداها لشخصيه واحده وركز معاها في الفيلم وخلاها هي محور الاحداث، والشخصيه دي هي شخصيه الشيخ حسني اللي هنعيش معاه رحلته في الكتكات وهنقرب منه اكتر ونركب معاه حصان خياله او الموتوسيكل اللي بيطير. بنتعرف على الشيخ حسني في اول الفيلم بحسه الفكاهي ودمه الخفيف، بيحكي للناس اللي قاعدين حواليه او بيحكي لينا بمعنى اصح عن قصه عماه وان هو ما اتعماش لكن النور راح. كأن داوود عبد السيد بيقول لنا ان الدنيا اسودت، كل حاجه بقت كئيبه ومظلمه، وده اللي هنلاحظه على الحاره اللي عايش فيها الشيخ حسني واللي هي اسقاط على حال البلد كلها. في الحاره هنقابل صبحي الفرارجي واللي بالنسبه لي ما كانش مجرد تاجر جشع، لكنه كان بلدوزر عايز يدي كل حاجه في طريقه وطريق مصلحته. وهنلاقي ان صبحي كان عايز يشتري البيت عشان يكسب منه، البيت اللي بيرمز للهويه وللوطن، واللي مش فارقين مع صبحي لانه مستعد يعمل اي حاجه حتى لو هيدوس على الناس ويهد احلامهم عشان يكسب فلوس. احلام سكان الحاره اللي ما حلتهمش غيرها لانها ملجأهم الوحيد من قسوه الواقع او من السواد اللي حل عليهم لما النور راح زي ما الشيخ حسني قال. سكان الحاره بيوصلوا لحاله صعبه من البؤس، حاله من الهروب من الواقع وانكار الحقيقه المره اللي عايشين فيها بسبب ظروف، والشيخ حسني ما يفرقش عنهم كتير، فهنلاقيه بيهرب من الواقع المؤلم بتاعه لاحلامه وخياله وللحشيش. وعلى قد ما الواقع بيكون صعب وقاسي على قد ما الانسان بيهرب منه وبيحاول ينساه. والشيخ حسني كان عاجز اكتر من سكان الحاره كلهم، راجل كبير وفقد بصره ومفيش قدامه ولا مستقبل ولا امل، وعشان كده هو بيقرر يخلق لنفسه الامل والخيال الخاص بيه. وهنشوف قد ايه هو رافض الواقع وبيهرب منه بكل شكل، مره بانه يقفش الهرم في الحمام، مره بانه يسوق موتوسيكل في وسط الحاره، او حتى يمسك ايد واحد تاني اعمى ويحاول يوصله ويمثل قدامه انه شايف الطريق، وياخده السينما كمان ويحكي له الفيلم، مش الفيلم اللي معروض في السينما، لا الفيلم اللي الشيخ حسني رسمه في خيال. الشيخ حسني من كتر تخليه عن الواقع وهروبه للخيال وللحشيش بيبيع بيته، البيت اللي عايش فيه وبيجيب له دخل من ايجار، واللي كان الامل الوحيد لسفر ابنه يوسف اللي رافض الواقع برضه وعايز يبعد عنه لكن بطريقه مختلفه عن ابوه. يوسف بيكون دايما غضبان وكاره كل حاجه حواليه، عايز يسيب البلد ويبعد باي شكل، لكن الظروف بتكون عكسه. ورغم كده يوسف بيفضل مصمم انه يهاجر عشان يعيش لانه هيتخنق. وهنا بيحصل الصدام بين يوسف اللي شايف فيه امل في الهجره وان يعيش عيشه كويسه بره، وبين الشيخ حسني اللي شايف ان الظروف اقوى من الانسان وان مفيش امل وان الدنيا ضلمه وسودة. هنلاقي الشيخ حسني بيقول ليوسف انا اشوف احسن منك في النور وفي الضلمه كمان، يعني الشيخ حسني يقدر يشوف الحقيقه سواء الدنيا كويسه وفيها امل او مظلمه وما فيهاش نور خالص. ويستمر الصراع بين يوسف والشيخ حسني، يوسف اللي سليم جسديا وفي عز شبابه لكنه مشلول الاراده وعاجز، والشيخ حسني اللي كل حاجه فيه عاجزه لكنه قادر يشوف الامل في كل حاجه حواليه ويخلقه كمان لو اضطر لده. صراع يوسف وابوه هو صراع بين جيلين، جيل متمرد على الواقع وعاجز ومستسلم، وجيل راح منه النور واتنكس في حياته ووطنه وفهم ان مفيش فايده فقرر يهرب بالخيال وبالحشيش. جيلين عكس بعض تماما ومش بيجمع بينهم اي حاجه غير العجز والمكان اللي بيعيشوا فيه، الكتكات. في الكتكات هنشوف شخصيات موجودة في كل مكان حوالينا، ممكن يكونوا احنا وممكن يكونوا جيراننا، لكن محدش واخد باله منهم ومن احلامهم، لانه بروز معاناة المهمشين دول واتكلم عنها بطريقة شاعرية جميلة. الشابة اللي اتدمرت حياتها واتدفنت بالحياة هي وانوثتها لما جوزها رماها وسافر بعد جواز وسابها هنا في وحدتها وعذاب. فاطمة كانت بتدور على الحب اللي بجد لانها ما عاشتهوش ولا دقته لحظة واحدة في حياتها. فاطمة رغم انها ست مش بنت الا انها لسه عذراء القلب لانها لسه ما حبتش. ممكن نعتبر قصه فاطمه هي مصر اللي يوسف عايز يبعد عنها ويتخلى عنها،
ويسيبها تتعذب من غيره، وهي بكل الطرق بتحاول تخليه جنبها، لكن الواقع والظروف كرهوه فيها. وممكن نعتبر انها اسقاط ديني على السيده العذراء، خصوصا ان يوسف في الروايه اسمه يوسف النجار، اللي كان خطيب العذراء مريم وهو اللي رعاها وخد باله منها لحد ميلاد المسيح. وبالاعتبار ده ممكن نفهم ان لو يوسف النجار فضل جنب مريم ففي امل. اللي مأكد لي ده اسم يوسف النجار اللي مطابق للسرديه المسيحيه للقصه، واسم فاطمه اللي معناها الطهاره والعفه، واللي كانت من صفات سيده مريم العذراء. وان داوود عبد السيد كان مخرج مسيحي، حتى موسيقى راجح داوود اللي في الفيلم هي موسيقى مستوحاه من الكنائس المصريه، واللي معزوفه بآلة الأرغن اللي بتتعزف بيها الألحان الكنسيه. فهل داوود عبد السيد تنبئ بأمل في خلاص المصريين وانهم قادرين يتمردوا على الواقع ويغيروا حالهم من الضلمه للنور زي ما السيد المسيح عمل؟ الكتكات فيلم اعمق بكتير من قصه واحد اعمى عايز يبيع بيته وابنه عايز يسافر، واعمق كمان من فيلم بيحكي مشكله بلد. كتكات بيتكلم عن الناس اللي عايشه ولازم تعيش، يعيشوا مهما حصل ومهما حسوا بحزن. الروايه بتتكلم عن مالك الحزين، الطائر اللي مستحيل يسيب ارضه مهما حصل، بيفضل حزين عليها لما بتجف وتبوظ لانه بيعتبر انها ملكه، ومن هنا جه اسم مالك الحزين. الحزن بيسيطر على الطائر لحد ما يموت من غير رغبة بانه يرحل، بيموت من حزنه في يأس واستسلام تام. ودي بتكون حالة يوسف اللي بيفضل يقول انا عايز اسافر، لكنه ما بيعملش اي حاجة عشان يحقق ده، وبيفضل عايش حياته كلها في حزن واستسلام، بالظبط زي الطائر اللي مفيش في ايده حاجة. لكن على الاقل الطائر قادر يطير ويسيب الارض. اما يوسف والشيخ حسني فهم عاجزين اكتر من كده بكتير. ممكن نقول ان عجز يوسف وليد ظروفه وطموحه اللي مش لايق على امكانياته والواقع بتاعه خالص، والشيخ حسني عجزه كان من ظروفه برضه. وكأن الكاتب بيقول لنا ان الحياة اقوى مننا بكتير، ومفيش في ايدينا غير الامل والحلم عشان نهرب من كل حاجة. وبيأكد على ده في الاغنية لما بيقول لنا يلا بينا تعالوا نسيب اليوم بحاله، في كل واحد مننا يركب فرصة خيال. الهروب هو الحل من قسوة الواقع، لكن ساعات الحياة مش بتخلينا نقدر حتى نهرب منها، فمش بيكون قدامنا غير أحلامنا وخيالاتنا. المشكلة إن الشيخ حسني عارف ده كويس ومعترف بيه. مشكلة الشيخ حسني زي ما يوسف قال إنه مش عايز يصدق إنه عمل. الشيخ حسني من خبرته وتجاربه في الحياة والبصيرة اللي عنده قدر يشوف كل حاجة على الحياة، سواد وضلمة. ولو ركزنا هنلاقي واحد زي الشيخ عبيد اللي كان أعمى كان عايش حياته عادي ومتصالح مع الواقع بتاعه، لأنه مش عارف السواد اللي حواليه ومش واخد باله قد ايه الدنيا بقت مكان قاسي. الشيخ عبيد كان متهني بنعيم الجهل، والشيخ حسني غرقان في جحيم الوعي. وعلى رأي جوزيه ساراماغو الأكثر رعبا من العمى هو أن تكون الوحيد الذي يرى. ولأن الشيخ حسني مش بس شاف، لا ده بحلق كمان، فحياته بقت بالسواد ده، السواد اللي مسيطر على اجواء الفيلم. وهنلاقي داوود عبد السيد بيورينا قد ايه الحاره اللي هم فيها ضلمه وبتبلع الشيخ حسني وعم مجاهد، بتبلع الميت والحي. وبمناسبه عم مجاهد فالشخصيه دي كانت مكتوبه حلوه قوي. عم مجاهد هو اللي بنى البيت مع صاحبه وما خدش منه حاجه، وكان بياع فول اكل الغلابه، وموته كان اشاره واضحه ان الخير والحاجات الجميله دي انتهت وماتت. ومن الشخصيات اللي عجبتني في الفيلم هي شخصيه الهرم، شخصيه متناقضه جدا وده مخليها حقيقيه قوي. مين فينا ما فيهوش تناقضات غريبه بتخليه هو شخصيا يكون محتار؟ يعني الهرم تاجر حشيش وكمان بيدخل بيت جاره بالليل عشان مراته، لكنه في نفس الوقت بيرفض يشتغل مرشد وبيوفي بوعده للشيخ حسني. شخصيه فيها الشر والخير زينا كلنا. وكأن داوود عبد السيد عايز يقول لنا ان الهرم وكل المهمشين مش ملايكة ولا شياطين، هم بشر فيهم الحلو وفيهم الوحش. وبصراحة نجاح الموجي قدم الشخصية دي بطريقة جميلة، خلت شخصية الهرم أيقونية ولا تقل جمالا عن شخصية الشيخ حسني. الهرم مش شبه أي تاجر مخدرات في السينما، الهرم قدر يكسر الصورة النمطية عن تاجر المخدرات اللي بيتكلم بطريقة معينة وبيكون شكله كرتوني ومش واقعي، وقدر يقرب لشكل بياعين الحشيش الموجودين حوالينا وبيكونوا حقيقيين لأنهم ناس حقيقية موجودة وسطنا. هرم كان حقيقي جدا ويمكن ده اللي خلاه يعلق مع الناس ويفضلوا يحبوه لحد دلوقتي. ولو هتسألني شفت قبل كده بياع حشيش بنفس خفة دم الهرم وجدعنته، فهقول لك صح بس هنكر. نقدر نقول ان فيلم الكتكات هو فيلم فلسفي لكن بسيط، من غير تعقيدات الافلام الفلسفيه وكلكعتها اللي ملهاش لازمه. تقدر تفهم الفيلم زي ما تحب، تقدر تشوف الشيخ حسني شخص اعمى وبيحاول ينكر ده، او تشوفه رمز للحريه او الامل اللي بيجمعوه مع يوسف ابنه. ولو ركزنا شويه هنلاقي الشيخ حسني بيقول ليوسف عارف وانت صغير كنت لما بتمشي بتدب على الارض، دلوقتي انت مش عاوز تلمس الارض، انت عاوز تطير. والشيخ حسني قال انه عاوز حاجه واحده بس، يسوق موتوسيكل
ويطير. حتى الأغنية كانت بتقول: وكأن الطيران أو الحرية هي حلم كل المهمشين أو المقموعين في الأرض. الهروب من الأرض لسما ما فيهاش لا قسوة ولا ظلم، هو أمل وأمنية كل سكان الكتكات. وممكن تشوف الشيخ حسني شخص بائس ما عندوش معنى في حياته، وزي ما قال لعم مجاهد إنه بيحاول يعمل أي حاجة لحد ما الموت تجيله. ساعتها هنشوف يوسف بنفس البؤس والاستسلام، وإنه ما بيعملش أي حاجة ليها معنى وكاره حياته من غير أي محاولة لتحسينها. رغم إن التفسيرين يبانوا عكس بعض، وما بقاش واضح هل هم رمز للأمل والحرية ولا لليأس والاستسلام، إلا إن ده مش توهان من الفيلم أو لخبطة من داوود عبد السيد، إلا إنها حاجة بتبين لنا صراع الإنسان بين الواقع بتاعه وبين نفسه، بين أمنياته وأحلامه الوردية وبين الواقع الأسود المرير. والصراع ده هو اللي بيخلق التناقض قصادنا، وبيورينا قد إيه الإنسان ممكن يتوه وهو بيدور على معنى أو أمل، أو بيدور على نفسه. ممكن يكون الشيخ حسني أعمى وشايف كل حاجة، وممكن نكون إحنا مبصرين لكن مش شايفين. لكن الأكيد إن معارك المهمشين في الأرض مرهقة، وساعات ما بيكونش قدامنا غير إن إحنا نركب حصان خيالنا ونتمشى في الكتكات. سلام.